السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير. فجنود سليمان عليه الصلاة والسلام جيش عرمرم يتقدمهم نبي الله سليمان عليه الصلاة والسلام، ومن ورائه الإنس، ومن وراء الإنس الجن، ومن فوقهم الطير. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. فكان عليه الصلاة والسلام يمشي مع هذا الجيش العرمرم يدكون الأرض دكا عليه الصلاة والسلام. ثم تفقد الإنس فوجدهم، وبحث عن الجن فوجدهم، وبحث عن الطير فوجدهم إلا الهدهد. قال الله تبارك وتعالى: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد ثم جاء الهدهد فقالوا له: إن سليمان أنذر دمك. فقال: هل استثنى؟ قالوا: نعم. قال: إذا نجوت. فلما جاء سليمان قال له الهدهد: أحطت بما لم تحط به، وجئتك من سبأ بنبأ يقين. نبأ واضح بين صريح من أرض سبأ، من أرض اليمن. إني وجدت امرأة تملكهم، إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم، وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. لا إله إلا الله. طائر صغير ينكر الشرك، ينكر عبادة غير الله وهو طائر صغير. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم. فالطائر الصغير أصغر منا حجما وقدرا ووزنا وعقلا وجسما وجسدا، ومع ذلك ينكر الشرك وأصبح داعية إلى التوحيد. أرسل إليها قال فيه: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. فأخذ الرسالة الهدهد فكان داعية إلى التوحيد من أرض فلسطين إلى أرض اليمن ذهابا وإيابا، يقطع الفيافي والقفار والصخور والجبال ويسير مسافات طويلة من أرض فلسطين إلى أرض اليمن لنشر التوحيد، وهو أصغر منا. فأنت أيها المسلم ماذا قدمت لدين الله؟ أقول قولي هذا وأستغفر الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.